اهلا بكم اعزائي المشاهدين وحلقه جديده من حلقات او برنامجكم لايف كلينيك. حلقتنا ممتده معاكم لمده ساعه على الهواء مباشره. رقم التليفون للاتصال بينا 257 56810 257 56810. الحقيقه حلقه النهارده في منتهى الاهميه، منتهى الأهمية، وفي نفس الوقت هي يعني هو لا حياء في العلم زي ما بيقولوا، لكن كل اللي أقدر أقوله لكم إن الحلقة النهاردة مهمة جدا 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 على كل المستويات، لستات، لرجالة، لشباب، لسه ناس مراهقة لسه داخلة في مرحلة المراهقة. احنا النهاردة هيبقى معانا دكتورة أمنية العزازي، استشاري الأمراض النفسية والعصبية، وده أو الحلقة دي هنعملها علشان نعرف حاجة صغيرة جدا، وهي سيكولوجية الناس اللي بتخش على مواقع إباحية، من الآخر كده يعني، يلا قولا واحدا يعني عشان نخلص. الموضوع ده انتشر جدا، والموضوع ده ما هواش حاجة نقدر ان احنا نعديها او ما نشوفش اصلها ايه، ونشوف ليه بتحصل، واني شريحة، واني ناس، اني سن، واني نوع الجنس ايه، راجل ولا ست، والى اخره. فتلاقي المواضيع كانت الاول بتنحصر في شباب ولاد في مرحلة المراهقة، دلوقتي بقى شباب وشابات، الرجالة متجوزين او مش متجوزين. الله الله الله، ده الموضوع بيوسع مننا زي ما بيقولوا. الموضوع بقى مش موضوع حالة كده ممكن تحصل لشباب لسه ما اقبلوش على الزواج، او لا لا لا، ده حتى ناس متجوزة ممكن تعمل كده. هنا بقى الكلو، هنا او السر اللي لازم، او العقده اللي لازم تتحل. هنحاول نحلها، هنحاول ان احنا نفك العقده دي ونشوف هو في ايه، ليه بيحصل ده. وفي نفس الوقت عايزه احلل سيكولوجيه كمان اللي ما بيعملش كده، يعني برافو اللي ما بيعملش كده، ده هل انا اصفه بايه؟ هل هو انسان على خلق؟ هل هو انسان متدين بيخاف ربنا؟ زي ما انا بحاول احلل الوحش لازم احلل كمان الكويس. اللي بيعمل كده ده حد محترم قوي، حد واخد باله ان في حاجه اسمها ربنا، وان الحاجات دي ما تنفعش. احلل ده واحلل ده واشوف ايه الموقف بالظبط. حلقه مهمه جدا، يا ريت نشوفها مع بعض. يعني هقول مجموعه من الاخبار النهارده جايه لنا. استعرض الدكتور احمد عماد الدين راضي وزير الصحه والسكان خلال احدى جلسات المؤتمر، والتي اقيمت تحت عنوان جهود الدوله لرعايه المواطن صحيا واجتماعيا بالمؤتمر الدوري للشباب المنعقد بمدينه الاسماعيليه في الفتره من 25 ل 27 ابريل الجاري برعايه الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهوريه، ما تم التوصل اليه بقانون التامين الصحي الاجتماعي الشامل. ده اللي احنا بنسعى وراه الحقيقه، هو التامين الصحي الاجتماعي الشامل. وأوضح وزير الصحة والسكان أن تم مناقشة هذا المشروع على مدار عدة جلسات بمجلس الوزارة، وتم الموافقة عليه بتاريخ 2/4/2017 وتحويله إلى مجلس الدولة لمراجعة الصياغة القانونية والتشريعية، مشيرا إلى أن هناك تحديات كثيرة تواجه التأمين الصحي الحالي، منها تعدد قوانين العمل بالتأمين الصحي، وعدم قدرة النظام على تغطية العمالة الغير رسمية، وجمع هيئة التأمين الصحي الحالية بين التمويل وإدارة الأموال وتقديم الخدمة والرقابة، وزيادة معدلات خروج المشتركين ذوي الدخول المرتفعة، بالإضافة إلى تدني دخل الطبيب وانعدام حرية الاختيار للمرضى بالنسبة لمكان العلاج أو الطبيب المعالج. بالنسبة يعني
تعليقا على الكلام اللي بيتقال او ان احنا بنجري ورا قانون تأمين الصحة الاجتماعي الشامل وعايزين الحكومة تأمن لنا، ده حلو جدا هايل، كلنا بنجري ورا الموضوع ده، لكن زي ما انت بتطلب من حكومتك او من بلدك ان هي تصرف عليك من الالف الى الياء لو لا قدر الله عييت، لازم انت كمان تحافظ على نفسك، ولازم يبقى عندك الوعي عشان ما اصل احنا مش عايشين في الدنيا عشان نعيا، احنا عايشين في الدنيا عشان ناخد بالنا، ولو لا قدر الله عيينا يبقى ده ربنا بقى اللي عايز كده يعني خلاص، لكن ما يبقاش اهمال مننا احنا ونطلب والدوله وحوشي واعملي وسوي، لا لازم يبقى عندنا الوعي كمان عشان حتى لا نكلف الدوله اكتر من طاقتها. يعني ما هو ده ما. وأوضح وزير الصحة أن أهم ملامح القانون الجديد هي قانون واحد، هو قانون واحد ينظم جميع أعمال التأمين الصحي، وهو نظام تكافلي اجتماعي إلزاميا على جميع المواطنين داخل جمهورية مصر العربية، إلزاميا على أسر المصريين العاملين بالخارج المقيمين داخل جمهورية مصر العربية، اختياريا على المصريين العاملين بالخارج والمقيمين من أسرهم بالخارج، حيث تكون وحدة التغطية هي الأسرة وليس الفرد كما في النظام الحالي، حيث يتميز بضمان تقديم رعاية صحية متميزة لغير القادرين، وتقديم خدمات صحية ذات جودة عالية شاملة الفئات غير الرسمية، وضمان استدامة التمويل وتغطية جميع المواطنين تحت مظلة التأمين الصحي الشامل من خلال امتداد مظلة التأمين الصحي سكانيا وجغرافيا وخدميا. سكانيا كمان لازم احنا نحاول ننظم النسل شويه علشان الحياه ما هياش بس نجيب في عيال، ويعني لازم ده نحطه في اعتبارنا كمان. وتناول وزير الصحه ملف فيروس سي وما قامت به الوزاره من انجازات، حيث عملت الوزاره من خلال 3 محاور. المحور الاول هو القضاء على قوائم انتظار مرضى فيروس سي، مش هيبقى فيه قوائم انتظار لفيروس سي، وهو ما تم في 28/7/2016، حيث تم تقديم العلاج ل 8000 مريض شهريا، سواء للعلاج على نفقة الدولة أو التأمين الصحي. اتعالجوا من فيروس سي، بس خلي بالك ان انت ما يرجعلكش المرض تاني. ما هو انت حلو قوي تتعالج، ترجع بقى تعمل نفس عاداتك اللي انت كنت بتعملها الاول، فيجي لك فيروس سي تاني، فالدوله تصرف عليك تاني، فتكلف الدوله اكتر واكتر واكتر، علشان انا ما باخدش بالي. طب ليه؟ يعني طب ما اخد بالي. حيث قامت الوزاره بزياده عدد وحدات العلاج من 53 وحده الى 164 وحده، حيث تم علاج 1,055,266 مريض حتى 31 مارس الماضي بنفقه الدوله والتامين الصحي وصندوق تحيا مصر ومستشفيات الجيش والشرطه. والمحور الثاني هو الخطة القومية للمسح الطبي الشامل، شملت المرحلة الأولى جميع المرضى المحجوزين بجميع الأقسام الداخلية للمستشفيات الحكومية وجميع العاملين بالقطاع الحكومي، والطلبة الجامعيين المستجدين ما يقرب من 500,000 طالب كل عام. أنا بسمع الأرقام دي بتخض، معلش مع احترامي، يعني مع احترامي ان انا بقول اخبار وبقول ايه الارقام دي، ايه الارقام الكتيرة دي. الناس مدركة احنا في بلد عاملة ازاي اقتصاديا عشان يبقى عندنا كل الارقام الفظيعة دي، الطلبة وايه ده، والمترددين على بنوك الدم والمترددين على المعامل المركزيه لاستخراج شهادات السفر للخارج والمسجونين، حيث تم مسح 676,999 من الفئات السابقه. والمرحله الثانيه المسح الميداني لاكتشاف المصابين بفيروس سي في محافظات الصعيد، الجيزه والفيوم وبني سويف والمنيا واسيوط وسوهاج وقنا والاقصر واسوان، حيث تم مسح 558 من مواطني المحافظات السابقة. لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني أنا خلاص ما يعني مش قادرة يعني مش قادرة أكمل الأخبار. لا لازم نحاول نقف جنب بلدنا، لازم نحاول ناخد بالنا من نفسنا، لازم نحاول ناخد بالنا ويبقى عندنا عناية بروحنا وبصحتنا ونخاف على نفسنا. لأن عايز تتعالج كويس ولا عايز تتعالج أي كلام؟ عايز تخش مستشفى تلاقي خدمة كويسة ولا عايز تخش المستشفى ما تلاقيش خدمة كويسة؟ ما تطلبوش أكتر من القدرة.
يعني ما بقاش انا بجيب بال10 عيال وال8 عيال وال7 عيال وعايز ان انا اقعد واتخدم 5 ستارز في المستشفيات. ما هو ما ينفعش، ما انت عندك جارر وراك 7 تنفار بامهم عشان تعالجهم، مش ممكن، يعني ارقام فظيعه. احنا هنروح لفاصل بقى دلوقتي ونرجع نستكمل حلقتنا مع الدكتورة أمنية العزازي، استشاري الأمراض النفسية والعصبية. حلقة في منتهى الأهمية، يعني يا ريت تتابعوها. فاصل ونرجع لكم على طول تاني. في العدد الجديد من مجلة الإذاعة والتلفزيون تقرأ فيه أسرار 3 سنوات بمزرعة الإرهابيين في البحيرة. الرئيس يمد جسور الثقة مع الشباب من بوابة الإسماعيلية. في ذكرى تحرير سيناء الإسرائيليون يعترفون السادات طردنا وبيجن خدعنا. وفي الفن تقرأ تامر حسني مفيش أسرار في علاقتي بإليسا. ألبومات الربيع أغاني مع إيقاف التنفيذ. كواليس اقتحام شريهان لمسرح نيلي كريم. عبد العزيز مخيون لا أخشى تهديدات الجماعة. واقرأ في مصيره الرياضي رمضان صبحي صفيت مشاكلي مع كوبر. الزمالك يغري متعب ب10 مليون جنيه والأهلي عينه على أحمد توفيق. ومع العدد أحدث ترددات القنوات الفضائية. مجلة الإذاعة والتلفزيون رئيس مجلس الإدارة أحمد سليم. رئيس التحرير خالد حنفي. اتحاد الإذاعة والتلفزيون يقدم عودة ليالي أضواء المدينة مع نجم مصر الأول والوطن العربي تامر حسني. حياتي واقفة عليك من حب فيك الله يعيني. الأحد 30 إبريل بورتو ساوث بيتش العين السخنة. يبدأ الحفل الساعة 7 مساء. الحفل برعاية بورتو فيكيشن كلوب، عامر جروب، QMB الأهلي، بنك مصر. اليوم السابع للحجز والاستعلام 16780. تنظيم تالنت WM. الحقيقة أنا ما عنديش مشاكل. لا يا حبيبي أنا هطق خنقة كده خنقة. قلبي مش بيدق. القلب مش بيدق ده معناه إنه مات. الستات أكتر الناس استعداد للمرض النفسي. أنت تنزل معايا دلوقتي حالا على الدكتور. شوف جبروت الولية. يا اختي كده وشك اصفر ومخطوف. مع حماتي وشها اصفر ومخطوف عشان لابسه اصفر. الأربعاء 11 ليلا على نايل لايف. السؤال الأصعب. نفس عميق. بتخاف من الأسئلة الصعبة؟ من أيام المدرسة وأنا بخاف من الأسئلة الصعبة. طالما مش عارف أجاوب أنا هقوم أروح من دلوقتي. أنا جاي وجاهز لك. هل أنا طلبت منك أجي البرنامج ده؟ ما أقدرش أوعدك. ده سؤال ده سؤال يا راجل، ده حد يقول كده؟ أنا خنقتك؟ شوية حقيقي؟ قيم غالبة. الجملة دي صعبة عليا جدا. وإنها تردد. يا راجل حرام عليك، ده سؤال صعب قوي ومش من حق ان انا ارد عليه. سامح نفسك إنك سألتني السؤال ده أصلا. ده زي ما نخبر تقريبا انا جبان. لا بص مش هتوقعني في الغلط. لا، نبدأ نشوف رحلتنا مع أسئلتنا الصعبة. السؤال الأصعب مع الكاتب الصحفي يسر الفخراني الثلاثاء 12 صباحا على نايل لايف. هنصور بقى ايه؟ صور حلوة؟ أنا فعلا مش مقتنعة بالحكاية. وحشتيني.
هي دي اللي مضايقاك انا عارف. خايف اقول. تجربتك مع عمر الشريف؟ انا بحبه قوي قوي بس انا لا، لازم كميته تمشي. حلوه دي؟ لا مش حلو. في الأوقات التالية على نايل لايف. مساء الخير مشاهدينا ومشاهدي قناة نايل سينما في كل مكان، برحب بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم سكرين مع نانسي. رحلة مليانة أسرار وحكايات وكواليس. باب الحديد لما اتعرض في السينما الجمهور غضب على الفيلم وحصل تكسير للقاعة ونوبة من الثورة. المشهد ده بالذات واقعي، فعقبال ما الناس تاخد بالها ان انا بصور اكون عملت اللقطه بتاعته. وقتها كمان الموضوع كان بيتجاوز الصعوبه لفكره انه شبه مستحيل وليس صعب. لو حبيت اصنف الفيلم يدخل تحت اي مظله. يعتبر كلاسيكيات، لان لما تتفرج عليه هذا هو جيل التسعينيات بكل مشاكله وقلقه واحلامه وطموحاته. ربما الفيلم ده يكون في قدر كبير جدا من الجرأة. ما كانش ينفع ان هو مشهد يتم الاستغناء عنه عشان نبقى فاهمين الشخصيات دي ابعادها ايه مع بعض. وانتظرونا ان شاء الله وبرنامجكم سكرين مع نانسي. السبت 10 مساء على نايل سينما. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. احنا اخوة وعندنا هدف واحد، هو خدمة الاسلام ورفعة الاسلام وحماية الاسلام. جماعة ناوي على العنف، المطلوب مننا منع العنف مش اكتر. مصر عمرها ما عدى عليها اسبوع على بعضه من غير مشاكل. طلبة دايما ضحايا سواء كانوا جماعات او اخوان. ما كنتش عارفه يعني بالظبط المفروض اقول لحضرتك اني طالبه ولا خدامه. ابني خطف مني بس هتتكلم منها. من السبت للخميس 8 مساء على نايل لايف. حصاد اليوم قريبا على نايل سبورت. انت لو عسكري عندي كنت اديتك جزء على التأخير ده. ده ظلم يا فندم، ده مش عدل يا ربنا. الشرع قال ليلة عندي وليلة عند الفلاح. كتر خيرك يا بنت الأصول. اللي بينه وفرح ابويا الحاج يوسف على عروسته الجديد. والله انا معجب ابويا الحاج يوسف ده، متع نفسه عايش حياته على الاخر. الشيخ الافغاني حضارات انقبض عليه، بكره الخديوي هيدفع ثمن غلطته. انت الشيخ محمد عبده؟ ايوه انا الشيخ محمد عبده. الامن والنظام لهم اولويه. احنا هدفنا يا ساده الوقوف ضد الحزب اللي عاوز يخلي المصريين غرباء في بلادهم. يا ترى عايزنا بعد العمر ده كله نسمح للفلاحين دول تبقى راسهم براسنا؟ بس دي بلدهم مصطفى باشا. حاسس ان البلد داخله على اضطرابات ما يعلمش بيها الا الله. يوميا 6 مساء على نايل دراما. مساء الخير واهلا بكم معنا في حلقه جديده من هذا البرنامج من الالف الى الياء. سعدني جدا ان انا اكون معاك من الالف الى الياء. حبيبي اللي بحبه ما شفتش زيه حد. نلتقي فيه كما تعودنا بالعمالقه الكبار. جملة للتاريخ. أنا لا أكتب كل الحقيقة ولكن كل ما أكتبه حقيقة. إمتى بتبقى مجنون؟ برعاية دولة. تأخر السينما المصرية هل هو ظاهرة؟ للأسف في أفلام كتيرة قوي بتتعمل ما تفهمش هم بيعملوها دي. آخر إنتاجك آخر أبناء أيوة الألحان إيه؟ ما فيش حد بيغني ما لحنتلوش. في الأوقات التالية على مسبير زمان. نهارك سعيد معنا أحمد سنجاب رئيس القسم السياسي لوكالة أنباء الشرق الأوسط. معنا لقاء خاص مع رئيس النقابة العامة للعاملين بالغزل والنسيج الأستاذ عبد الفتاح إبراهيم.
لقاء خاص جدا مع نائب رئيس اتحاد العمال الأستاذ مجدي البدوي. قانون العمال ما له وما عليه، مع المحامي هاني رمسيس. ومعنا فقرة حول ديكور الأفراح والمناسبات مع إيناس البطران. نهارك سعيد مع دينا نصير وأشرف رياض، الاثنين 9 صباحا على نايل لايف. في مساء الفن. مساء الفن. مساء الفن. مساء الفن. تابع نجمك المفضل لحظة بلحظة. تنقيب الممثلين كان فيه زملاء طبعا وزميلات ما اعرفهمش. مهمتنا نحن كفنانين نحاول انه نقدم الشيء اللي يرضي الجمهور. انا محظوظه ان انا اول تجربه دراميه بعملها مع هذا الثنائي. العمل لما بيبقى قوي بيرفع الممثل، بيضيف له كتير. المسلسل ده اتباع قبل ما تحط له اسامي او ابطال او كده. متابعات خاصه، اهم التكريمات. أنا سعيدة جدا بالاحتفالية دي. بتحبيني صح؟ وأنا بحبك طبعا. مساء الفن. مساء الفن. مساء الفن. مساء الفن. قيمتها دايما من رواية. أصل أنا اللي بعمل الفلوس مش الفلوس اللي بتعملها. اللي اشتغلوا في هذا العمل وله تاريخ لم يذكر اسمه. لا، انا اللي بيختارني المخرج والورق. هو الممثل لما بيظهر مش بيظهر كده، بيبقى موجود في الخلفيه في ظهره تاريخه. اغنيه تحيا مصر بالنسبه لي برضو كنت سعيده للغايه وانا بعمل الاغنيه دي. يطعم العمل بتاعه بالناس الخبره. المشاهد العربي متعود على مشاهده المسلسلات. اسهر بقى لوحدك، انا حابه انام بدري. مساء الفن فقط وحصريا على نايل دراما. اهلا وسهلا بالساده المشاهدين، حلقه خاصه جدا من برنامجكم اللي بتحبوه شيف ونص. يلا نطبخ شويه اكل حلوين قوي. الحاجات اللي بنعملها سهله وبسيطه. طاجن لسان عصفور باللحم الضاني زي الفل. ننزل بالطماطم. دي الريحه الجميله الحلوه دي. اديني كمان مع الكمون. حمري يا تومه، اذا ما عطستيش تبقى الفته مش مظبوط. الرز بالخضار المشوي، شوربه البصل الفرنسيه. الرؤيه، الابداع والفن دائما على شاشه النايل لايف مع الشيف المغازي. يوميا 3 عصرا على نايل لايف. حلقة جديدة ودخلي خارجي. الإرهاب في السينما موضوع شائك. المخاوف دي على فكرة هي اللي منعت الفيلم ان هو يتعرض. لما كانت بيتعرض عليكي دور الفلاحة كنت بتشوفيه ازاي؟ دور الفلاحة ده بالنسبة للممثل الجذور. احنا في دخلي خارجي الحقيقة بنحب نربط ما بين الواقع والسينما. مش حاجه اسمها واقعيه، في رؤيه الفنان للواقع. كل الناس بتفتكر مثلا سمير وشهير اصعب، لا هو اصعب واحد كان بنات العم طبعا. ولقاء يتجدد على شاشة نايل سينما، فإلى اللقاء. الأربعاء 10 مساء على نايل سينما. ورجعنا لكم مرة تانية وبنفكركم برقم التليفون 257-568-110. وبيسعدنا يكون معانا النهاردة في حلقتنا دكتورة أمنية العزازي، استشاري الأمراض النفسية والعصبية. أهلا بحضرتك معنا، منورانا دكتورة أمنية. وأنا في بداية الحلقة الحقيقة كنت قايلة إن أنا هنتكلم في موضوع المواقع الإباحية وإن الناس بتتردد عليها. وأنا كان في اعتقادي إنه اللي تردد عليها ده شباب، وان هم والجنس ذكر. يعني ما تصورش ابدا ان بنات ممكن تعمل كده، ما تصورش ان رجاله كبيره متجوزه تعمل كده. فاتضح ان الدايره وسعت والمسائل ظاطت يعني زي ما بيقولوا. لا، بما ان ده كان تصورك يا نيفين، كويس انك قلتي كده، لانه ممكن يكون تصور ناس كتير برضو. فاستعدي بقى المفاجآت كتيره النهارده، يعني هنقول احصاءات وحاجات يعني ممكن تبقى صادمه ليكي شويه. ما تخضنيش. كفايه اولا انا مخضوضه من الموضوع اساسا، يعني يعني تقيل على قلبي ان انا اتكلم فيه، لكن
ده حقيقي، بس احنا دايما نقول يعني كل ما نوضح وكل ما نعرف خطورة الموقف، وقد ما كان الحاجة تقيلة زي ما انت بتقولي، واحنا يعني نحط عليها الضوء ونوضحها وندي عليها توعية، ده يقلل لنا أخطارها ومشاكلها. صحيح. لأن مشاكل الموضوع ده كبيرة جدا جدا، عمرنا ما هنعرف نعالجها قبل ما نعرف حقائق عنها وقد ايه ده موجود عندنا في مصر. عشان بس نبقى واضحين، عشان الناس تبقى فاهمه، احنا بنتكلم النهارده عن ازاي نوعي الناس انهم ما يبقاش عندهم ادمان للمواقع الاباحيه. ليه هو بتدمن؟ فعلا ده ادمان، وثبت علميا انه بيأثر على خلايا المخ زيه زي اي ماده مخدره. ما تتخضيش قوي كده نفير، لسه بقول لك في مفاجآت كتير. يعني لا اصل انا استغربت ليه، ما احنا مدمنين فيسبوك. ده حقيقي، ما احنا مدمنين. طيب ده يخلينا نقول احنا بنتكلم عن ادمان الاباحيه. طيب هو ايه الادمان اصلا وهي ايه الاباحيه علشان تبقى الصوره واضحه؟ تمام. فكره ادمان انه انا بعتاد، يعني بفعل شيء او باخد حاجه بشكل مرضي، بتعود على حاجه بشكل مرضي. الحاجه دي سواء كانت ماده، يعني بشرب شاي او بشرب كحول او باخد مخدرات، خلاص دي ماده. او ان انا مدمن على سلوك زي ما انت قلتي كده، مدمنين على الفيسبوك، مدمنين على اي سلوك بنعمله. في حد مدمن على الرياضة، يعني عايزين نوسع يعني دايرة ذهننا. الإدمان ممكن يكون من كتر ما أنا بعمل حاجة بشكل مرضي وزيادة، حتى لو الحاجة دي تبدو إن هي صحية، بس لو وصلت إن أنا بقيت مدمن على ده ممكن يعمل لي أضرار. فده فكرة الإدمان. الإدمان مش مرتبط بمواد، الإدمان مرتبط بمواد أو سلوك. وبالتالي مشاهدة المواقع الإباحية، مواقع الإباحية اللي احنا بنقول عليها البورنوجرافي، يعني إن أنا بتفرج على مواقع فيها مشاهد جنسية، ممكن تكون ابتدى زمان إنها كانت مشاهد جنسية عادية، تطور الأمر إنها بقت مشاهد فيها شذوذ أو مشاهد فيها عنف، وكله مرتبط بالحالة الجنسية. ازاي ابقى مدمن على حاجه زي كده؟ زيها زي اي حاجه في الدنيا. كتير من الناس اللي بتدمن على المخدرات ما بيبتديش ان هو عارف وواعي هو بيعمل ايه، لان هو لو واعي مش هيعملها اساسا لو يعرف. بالظبط. فكتير من الناس اللي بتبقى مدمنه على المواقع الاباحيه بيكونوا بادئين بشكل كان هو مش قصد، ما عندوش وعي لده. وده عشان تعرفي حجم المشكله، الدخول على المواقع الجنسية بيحصل 30,000 زائر في الثانية الواحدة على مستوى العالم. اوكي. أنا أسفة إني هقول حاجات صادمة النهاردة، بس لازم نتصدم علشان نبتدي نفوق، علشان نبتدي نخلي بالنا على أولادنا وعلى شبابنا وعلى بلدنا كلها. الزائرين للمواقع الإباحية 30,000 واحد في الثانية على مستوى العالم. طب الشرايح يعني هقولك 30,000 ايه؟ 30,000 شاب ولا 30,000 دخول بغض النظر. طب ما تعرفوش هل هم؟ لا بيتعرف، في دراسات اتعملت كتير، بيتعرف ايه البلاد، ايه اكتر البلاد. انا الصدمة الكبيرة بقى ان مصر رقم 2 على مستوى العالم في الدخول على المواقع الإباحية. بلد لا مش التدين فيها المفروض، بس خلي بالك مش مصر بس، برضو كتير من الدول العربية اللي هي المفروض انها دول إسلامية والمفروض ان هي دول متحفظة، برضو من أوائل الدول على مستوى العالم. وده شيء كارثي. فلما نقعد نفكر هو ايه اللي حاصل، لا هي مش القصه انه يبقى ما نقعدش نقول احنا شعب متدين، احنا شعب متدين. الحقيقه ان احنا بنعمل حاجات كتير بعيده عن الدين. طيب ليه الدخول بالشكل الكبير ده؟ لازم نبقى فاهمين ان دي صناعه كبيره. طبعا دي يعني مافيا كبيره، يعني كبيرة طبعا ده وصناعه كبيره. 30,000 دولار في الثانيه، دي المكاسب طبعا في الثانيه الواحده. هو عايز ده،
هو عايز هو ده ده عايز ده. ونرجع شويه بالتاريخ. زمان كان حته فكره انه مجلات فيها صور شويه فيها شيء من العري مثلا. دي كان اقصى طموح الناس زمان. صحيح. شويه الدنيا اتطورت وبقت الفيديوز شويه، يعني الشرايط الفيديو بعد شويه ابتدينا ابتدى يظهر الكمبيوتر وابتدى يبقى خلاص في متناول يد اي حد. المصيبه بقى انه زمان كان تلبس وتنزل وتروح تشتري حاجه. دلوقتي انت في ايدك الموبايل، في ايدك تقدر تدخل على اي حاجه في الدنيا في ثانيه. فدي من الاسباب الرئيسيه لكبر حجم المشكله، سهوله الوصول للاشياء دي. حلو قوي. ما هو انا لما الاقي سهوله، ما هو انا عندي لبور لكونترا، السلبيات والايجابيات. انا دلوقتي عندي سهوله فظيعه كده، يعني بقول انا بحمد ربنا ان انا لحقت ابقى موجوده في وقت فيه اقدر ابحث عن اي شيء في ثانيه عشان اوصل له المعلومه، يعني حتى لو بتاخد معلومه مش صحيحه فانت ممكن تدقق وتصححها. يعني هو ده غرض اقوله. في ايجابيات وفي سلبيات. طيب احنا عايزين نعرف ايه هي سلبيات الموضوع ده على النفس والجسم والمخ وكل حاجه. طيب يعني احنا ابتدينا في الاول عرفنا الموضوع وقلنا قد ايه هو منتشر وقد ايه هو يعني حاجه كمان، عشان بس فكره انه دي حاجه تخص الرجاله او دي حاجه تخص الكبار، لا دلوقتي ابتدى يبقى موجود في الاطفال بدايه من سن 11 سنه و9 سنين. الحاجه الثانيه انه موجود كتير 9 سنين و11 سنه. كمان موجود كتير في الستات وكانت في احصائيه اتعملت كده انه الستات في مصر طلع ترتيبهم رقم 16 على مستوى العالم في مده المشاهده. يعني انا لو فاتحه فيلم هقعد على الفيلم ده قد ايه. فمصر طلعت رقم 16 من ترتيب 30 دوله. طيب يبقى المشكله حجمها كبير وكبير قوي. طيب ليه حجمها ده الحجم بتاعها؟ طب هو احنا ليه مهتمين؟ الشهر ده كان في الاسبوع العربي للتوعيه بمخاطر الاباحيه، وكان اسبوع كويس قوي اتعمل فيه محاضرات وندوات على مستوى محافظات مصر علشان نوعي بالموضوع ده، لانه الحل الوحيد هو التوعيه. زي ما بتقولي انا مش هقدر اقول ما فيش انترنت، لانه الانترنت زي ما ده شيء سلبي منها، لكن الحياه قائمه عليها دلوقتي وليها كتير من الايجابيات طبعا. فالحل الوحيد ان انا واعي ان دي حاجه مضره، فتبتدي الناس تبقى واخده بالها. وزي ما قلنا قبل كده الناس بتتعرض ليها احيانا بالصدفه، وده اللي بيحصل مع الاطفال، لانه بيبقى فاتح الموقع بيدور على اي حاجه تبتدي تظهر. احنا قلنا ان دي صناعه قويه طبعا. فبتسعى انها توصل لاكبر قدر من الناس. بتوصل ازاي؟ ان انا ممكن ببقى فاتحه موقع بدور على حاجه الاقي صوره ظهرت. ايوه ما هو دي بتحصل، بس بتقلبي اللي بتقفليها. هو مش انت بتقلبي يا نيفين. لكن لو طفل صغير 11 سنه في حاجه مهمه قوي عنده اسمها الفضول، فهو عايز يعرف فيه ايه، فيدخل على الصوره ومن الصوره على حاجه وشويه وانا بقول عليه اتزحلق في الطريق ده خلاص. اوكي. وزي ما بيحصل برضو مع الاطفال بيحصل مع ناس تانية عاديه كبيره برضو، يشوف حاجه للفضول يبقى عايز يدخل يشوف الدنيا فيها ايه. طيب تاثير ده بقى، انا لو حصل ده وحد الكعبله دي وبقى متابع دائم بشكل ادماني للمواقع الاباحيه، طيب الشخص ده هيحصل له ايه الاضرار اللي ممكن تحصل؟ يعني للتبسيط كده بنقسم الاضرار لحاجات تخص مخه، يعني البيولوجي بتاع مخه ايه اللي بيحصل دي فيه. مهمه جدا على فكره. الدكتوره هتتكلم فيه بقى دلوقتي حالا، ده اهم ما في الموضوع. المخ بيحصل فيه ايه؟ اول حاجه لازم نبقى يعني عشان نبقى فاهمين ايه اللي حاصل. انا مش هدخل في تفاصيل طبيه دقيقه عشان تبقى الامور اسهل والطف. يعني احنا في حاجه في مخنا اسمها
نظام المكافأة. يعني في سايكلز كده أو دوائر وظيفية في المخ بتاعنا بتساعدنا إنه أنا لو عملت حاجة كويسة أتشجع إن أنا أعملها تاني، أو تديني إحساس بالفرحة أو الانبساط. تمام. مثلا لو نمت كويس بقوم مبسوط، لو كلت كويس ببقى مبسوط، لو قابلت حد صديق بحبه جدا وبتبسط وانا قاعد معاه، ده المخ بيفرز حاجه بتديكي حاله. الدوبامين ده اللي بيديني احساس بالسعاده ان انا بعمل حاجه. وربنا بنقول دايما ربنا سبحان الله رابط ده بالحاجات الاساسيه اللي تخلينا نعيش، يعني الشرب والاكل، العلاقه الجنسيه دي من الحاجات اللي بتخلينا نستمر نعمر الارض يعني. فلما بمارس الجنس بيتفرز عندي الماده دي. طيب لقوا لما بنعمل تصوير للمخ انه لما بنشاهد الصور الجنسيه بيحصل اثاره للنظام ده، للنظام بتاع المكافاه، وبالتالي ببقى عايزه اشوف تاني لانه انا اتبسطت، فابتدي اشوف تاني، فتبتدي ماده الدوبامين دي تتفرز تاني. كل ما بزود كل ما الماده بتتفرز. طيب هل هيستمر الوضع ده الى ما لا نهايه؟ لا، في حدود للافراز ده. لما تتفرز بزياده يبتدي المخ يوقف استقبال الماده دي، فنبتدي بقى احس ان انا متضايق وقرفان فاقوم اعمل ايه؟ اروح شايف حاجه تانية اقوى او مثيره اكتر او شاذه او عنيفه. ومن هنا جت فكره ان انا ساعات ادخل في عنف او سلوكي يتغير، لان التاثير ده، تاثير الماده دي الكتير بالشكل ده اللي بيخليني اعمل السلوك السيء ده، بيبتدي يأثر على منطقة المخ بنقول عليه الفص الأمامي للمخ، اللي هو بيديني السيطرة على نفسي، بيديني الحكم على الأمور، بيديني أنه أعرف يعني القيم والأخلاق والحاجات دي. طيب ليه بقى الأخلاق بايظة وليه الدنيا بايظة؟ لأنه المنطقة الأمامية دي ابتدت تتأثر. وعشان كده يبتدي نشوف سلوكيات غير مقبولة أو كان مستحيل إنها تحصل زمان، لأنه ابتدى الشخص يتقبل حاجات مش طبيعية من كتر ما بيشوف، فيبتدي يقبل حاجات مش طبيعية، وده يخليه هو كمان يبتدي يعمل سلوك مش طبيعي. صحيح. تحرش، اعتداء، اغتصاب، كل الحاجات دي نتيجة لأنه اتعود على أدمن ده، وابتدى عشان يوصل للسعادة انه عايز يزود عايز يزود عايز يزود. دي حاجة مهمة جدا دكتورة، عايزة اتكلم فيها حكاية تزويد لحاجات أسوأ فأسوأ، لأن ربنا بيبقى خالق الإنسان بطريقة طبيعية، إنك تاكل حاجة حلوة فتنبسط، تتفرج على فيلم لطيف فتنبسط، تلعب رياضة فتنبسط، لكن هنهبل هيحصل انبساط بس انبساط مزيف. لا، وانبساط مؤقت، بعد شويه مش هيبقى مؤقت. يعني بعد شويه اقصد مش هيبقى فيه انبساط. ودي المشكله، بندخل بقى في اكتئاب وامراض نفسيه بعد كده. هو ده. طيب احنا معانا تليفون من وفاء. ايوه السلام عليكم. وعليكم السلام يا فندم. انا بكلمك يا مدام لكن انا عايزه اقول من الكلام اللي انت قلتيه برضك في عندك حق في اللي بتقولي ده من ناحيه الحاله النفسيه بتيجي من ابتلاء البيئه. ابتلاء البيئه لما واحد بيخلف 9 عيال و10 عيال وبعدين دوت بيكلف الدوله كام علاج واكل وشرب. من فضلك انا عايزه اقول لك يا ريت تدي لي حد مسؤول. في ناس بلطجيه قاعدين في مكاتب تحت السلم مخلفين بال10 عيال، دول قاعدين بلطجه بيكلفوا الدوله دول كام اكل وشرب وعلاج وقله ادب وسفاله، واللي طالع بلطجي واللي طالع يشتم الناس واللي طالع يضرب في الناس واللي طالع معاه مطوه واللي طالع يشرب مخدرات ويكتب عن ذلك يعني حاجات كتير، حاجات ملهاش عدد. من فضلك يعني اديني تليفون اي حد مسؤول. اخر كلمه ايه؟ طيب شكرا يا مدام وفاء. يا ريت بس التليفون يبقى اعلى من كده شويه، لان معظم كلامها ما سمعتوش. سمعتيه حضرتك؟ لا الحقيقه الصوت مش واضح. الصوت مش كويس. طيب نكمل. الناس على اخرها خلاص. الناس مش بجد، الناس على اخرها.
طيب كنا بنقول انه ممكن يدخل الانسان في حاجات نفسيه في امراض نفسيه طبعا. وليه انا مهتمه بالموضوع ده؟ يعني مهتمه جدا بالموضوع ده ليه؟ لانه انا اللي يعني بيحصل ان احنا بنشوف في العيادات نتائج بقى المشاكل دي. يعني بتفضلي بقى تجري ورا من القاتل لغايه ما بتعرفي لغايه لما بنلاقي انه في حاجه كده. يعني بتساليه بتقولي انت بتتفرج على موقع طبعا طبعا. وده ومن هنا يعني انا بحاول اشجع كل الدكاتره انه من فضلك اسال على دي بوضوح. مش لازم من اول لقاء مع المريض، لكن او مع العميل بتاعك، مش شرط يكون مريض، ممكن جاي لك بمشكله. يعني المصيبه دلوقتي ان معظم البيوت فيها مشاكل في العلاقه الزوجيه بسبب الموضوع ده، ان الست بتكتشف ان جوزها بيتابع المواقع الاباحيه، او الراجل يكتشف ان مراته بتتابع المواقع الاباحيه. فدي بتعمل مشكله كبيره قوي. وعشان كده بنقول المواقع الاباحيه او الاباحيه عامه ليها تاثير، زي ما ليها تاثير على المخ بتاع الشخص وعلى حالته النفسيه، كمان بتاثر على علاقاته الاجتماعيه. يعني وغير كده بتأثر على المجتمع كله بقى. ما هو انت بقى لما نظرتك بقى تبقى كده لكل ست بقى بتقابلها، وانت ميال انك تمارس وتطبق حاجات فيها كتير من الشذوذ، فالمجتمع كله بقى متأثر. واللي حاصل دلوقتي ان احنا عندنا نسبة التحرش عالية، نسبة الاغتصاب عالية. يعني تفتكري ان حكاية التحرش دي ممكن تكون بسبب المواقع الإباحية دي؟ قطعا ليها دور كبير. يعني لو انا طول الوقت قاعد. طب هم مش بيقفلوا المواقع دي ليه؟ طيب اشكرك على السؤال ده. طيب احنا لو قفلنا المواقع دي، طب ما في كتير من الدول العربيه محظره المواقع دي، محظوره. حلو جدا، حلو جدا. ده مهم وبيأثر وبيساعد بالذات في الاطفال، لانه لو المواقع دي يعني اقل الاضرار، انه ما يشوفش حاجه غصب عنه فجاه. فده هايل ان احنا نعمل حظر، وده اللي بندعو ليه. نعمل حظر للمواقع دي، بندعو ليه هنا في مصر. لكن في حاجه مهمه، الحظر لوحده مش كفايه، لانه خلاص التكنولوجيا دلوقتي بقى سهل قوي ان انا ادخل على مواقع تانية واعرف اوصل ما فيهاش يعني اهو الف غير لما الاقي الطبق قدامي على السفره. ما ده اللي احنا بنقوله. لا اقفلوا المواقع. يعني هو احنا بنقفل موقع الذره مثلا؟ ما هو يعني اقفلوا المواقع دي اللي عندنا ما حد شاف ولا يعني بالظبط. ما هو ده اللي احنا بندعو ليه. يعني كان دي من ضمن التوصيات بتاعه الاسبوع العربي للتوعيه. والحقيقه الفضل الكبير في انه حصل الاسبوع ده لموقع علاج ادمان الاباحيه. في موقع موجود اسمه موقع علاج ادمان الاباحيه. ده اي شخص عايز يساعد حد انه يبطل، عايز هو شخصيا يبطل، بيتواصل مع الموقع. هو دي تعرفي منين؟ ما هي دي المصيبه. اساعد حد اوكي، هو هتعرفي منين؟ خلي بالك احنا مسؤولين دلوقتي. خلي بالك انا لسه بقول انه السن نزل. خلي بالك من ولادك، احنا ابتدى السن ينزل. هو انا اقدر اخش على ابني اقول له انت بتكلم مين في التليفون؟ ما هي دي المشكله. هو انا اقدر، هو حد يقدر يعمل كده دلوقتي؟ هي مش فكره. استني بس يا نيفين، عشان النقطه دي مهمه قوي قوي قوي. انا ما اقدرش ادخل على التليفون بتاع ابني ولا اعرف هو بيكلم مين، ولا اقدر اتاكد هو بيعمل كده ولا لا. مش كده؟ بالظبط. طيب ايه السبيل الوحيد اللي يضمنني ان انا اعرف، او اللي يضمن لي انه انا اقدر اوصل واساعده؟ صاحبته بقى. اولا اوعيه. كتير من الحالات اللي بنقابلها انه حاول يتواصل مع حد يشرح له حاجه ما لقاش، فجري راح لصاحبه، راح لموقع، راح لاي حاجه. فمن الاول اذا انا عرفته ايه الموضوع، بلاش نتكسف، بلاش نتعامل مع الامر. خلاص الامر دلوقتي ما بقاش فكره انه ابني بيطلع على موقع اباحيه ولا لا. هو هيشوف. بس الشطاره بتاعتي بقى اني اعلمه من البدري، هو انت ممكن تشوف، واللي هتشوفه ده اضراره كذا وكذا وكذا، عشان احميه انه ما يكملش. ما هو يا اخوانا ربنا ما حرمش الحاجات كده، ربنا حرم الحاجات دي مش كده، هو عشان عارف سيستم جسمك ماشي ازاي وانه ما ينفعش ده. خلي بالك يا نيفين، انت بتتكلمي كده، انت نيفين دلوقتي وانت كبيره.
الصغير ده ما عندوش الجزء الديني عالي عشان يقول ربنا احنا كنا حرم. صغيرين يا دكتوره امنيه، يعني احنا طلعنا قشروا اهالينا من فوقينا، ما احنا كنا عيال صغيرين ولا عمرنا الحمد لله رب العالمين. يعني عيله صغيره كان في ايدك الموبايل تقدري تخشي على اي حاجه. ما هو في ايدي دلوقتي. ما هو عشان انتي من الاول طلعتي كده وتربيتي بشكل معين. ما انا علشان كده دايما بقول احنا مش بنعالج، احنا كده كاننا ماسكين بازل واحده وعايزين نحلها. لا، في منظومه كبيره اسمها التربيه والاخلاق اللي احنا المفروض نزرعها في اولادنا وننتبه. والله العظيم. يعني هي المساله مساله خلي كبيره. بالك، قد طبعا اللي يعرف الحقيقه هو ربنا سبحانه وتعالى. يعني قد كثيرين يتفرجوا دلوقتي ويقولوا يا عاده بتقول ما بتتفرجش وما بتشوفش. ربنا بيني وبينكم يعني ان اقسم بالله، انا بحلف بالله اني عمري في حياتي ما تعرضت ان انا اشوف حاجه من دي في حياتي. طيب دي جت معاكي صدفه؟ لا مش صدفه، لا مش صدفه. لا اقصد انت ما تعرضتيش خلي بالك انت ممكن انا عارفه انا بعمل ايه وخايفه. يبقى عندك وعي، يبقى عندك وعي طبعا. ما ده اللي احنا بنقوله. في ناس ما عندهاش الوعي ده. في حد يشوف منظر زي ده وما يبقاش مدرك الدنيا فيها ايه بعد كده ويبتدي يكمل ويلاقي نفسه. في ناس بتيجي بتعيط، هي مش حابه كده، هي مش حابه كده، ويقول لك انا مش بتاع كده، انا بخاف ربنا، انا جزء ديني بخاف ربنا، جزء يقول لك انا دي مش اخلاقي، جزء تاني يقول لك انا متضايق من اللي وصلت له. يعني عشان كده بنأكد ان هو في جزء ادماني، ده زي الادمان. كتير من المدمنين مكمل ومش فارقه معاه، كتير لا عايز يوقف بس مش عارف. ده احنا كنا زمان يا دكتوره امنيه لو فيلم عربي كمان واتنين مثلا في بيحضن واحده ولا بتاع، نروح قلبين وشنا الناحيه الثانيه مكسوفين. ده حقيقي، ده حقيقي. لازم نحترم فروق الاجيال ولازم نحترم ان الدنيا اتغيرت. طب احنا نعمل ايه؟ نعمل انا زعلانه والله العظيم، زعلانه جدا. انا اسفه اللي زعلتك يا نبيل. يعني كنت فاكره الموضوع اخف من كده شويه لما تقولي لي 30,000 في الثانيه بيخشوا وان مصر تاني واحده. بتضايق. الموضوع فعلا تقيل وكبير وخطير وتأثيراته فظيعة. أنا شخصيا في العيادة بيجي لي حالات كتير الست مصرة إنها تنفصل وما تكملش بسبب إنها اكتشفت حاجة زي كده. فقد كده ده بيدمر بيوت، يعني قد كده الموضوع ده بيدمر بيوت. فاحنا لازم نبتدي نحط بقى هنعمل ايه زي ما انت بتقولي. نمرة 1 و2 و30,000. تمام. التوعية. ما تجيبليش ست 30,000 بالرقم ده خلاص يا دكتورة أمنية. 30,000 في الثانية. لازم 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 زي ما بنعمل، زي ما احنا موجودين النهارده. شوفي انتي اتصدمتي ازاي، كم حد تاني هيتصدم، كم حد هيبقى عنده فكرة وهيقول معقولة هما بيتكلموا في التلفزيون على حاجة، يعني بيتكلموا بشكل واضح كده. يعني هي الفكرة ان احنا كل ما نوضح الامور كل ما هيبقى الحلول اسهل. صحيح. كل ما احنا مخبيين ومداريين وقاعدين على جنب كل ما احنا الامور عماله مش عايزين، عارفه، مش عايزين نصطدم بالحقيقه، بنبقى دايما خايفين بالظبط الواحد. وعشان كده بقول لك مش عايزه الامهات والابهات. قولي لنا وصفه كده، يعني يمكن مثلا يبقى في حد بيتفرج علينا، ام بتتفرج، زوجه، زوج، اي حاجه، يكونوا بيعملوا الموضوع ده. ازاي تقدري تقولي وصفه سريعه جدا انه يبطل ادمان هذه المواقع؟ طيب اول حاجه دايما نقول معرفة المشكلة ومعرفة أبعادها ده نص الطريق للحل، يعني كأني مشيت 50% من الحل. تمام. إذا أنا عندي حاجة زي مشكلة زي دي يبقى أنا على طول أول حاجة عشان أحل أعترف إنه ده مشكلة وإن أنا واقع فيها. ما أفضلش أقول لنفسي لا ما أنا لو عايزة أوقف هوقف، أنا قوي، أنا أقدر عادي، أنا ممكن أتفرج وما يحصليش حاجة. لا، مش زي ما الدكتورة بتقول كده، الدنيا مش التهويل ده. أوكي، فالاعتراف بوجود المشكلة الأول ده نمرة 1. نمرة 2 أبتدي أراجع تأثير ده على حياتي وابتدي ادخل واقرا واشوف تاثير ده فيما بعد، عشان انا ممكن اكون دلوقتي مش حاصل حاجه
انا بعمل الموضوع ده سبوراديك كده كل فين وفين، والامور مش ما فيهاش حاجه خطيره دلوقتي. لا، ابتدي ادخل وادور ودلوقتي في كتير بنبتدي نتكلم في البرامج والندوات فابتدى يبقى في معلومه، فجمع معلومات عشان تعرف انت واقف فين، وعشان تعرف انت لو كملت هيبقى الدنيا عامله ازاي، عشان تبتدي تحد من خطوره ارتباطك بالشيء. طيب بعد كده في حاجه بنقول عليها نظف بيتك، يعني ابتدي بقى اي حاجه موجوده تخص الموضوع ده او مرتبطه معاك ذهنيا بالموضوع ده شيلها. امسح المواقع دي من على الموبايل بتاعك، راقب اللابتوب بتاعك، ابتدي يعني حاول تخلي الحاجات مش سهل انك توصل لها. اوكي. وفي برامج كتيره قوي على يعني على الحاجات تكنولوجيه كتير تقدر تحطها على اللابتوب بتاعك او الموبايل بتاعك او وات ايفر انت بتستخدم ايه، علشان ما تسمحش بان المواقع دي تدخل. بالظبط. فانت تقدر تعمل ده بنفسك وسهل جدا. فعلا الكمبيوتر بيعمل كده لو عايز. ممكن لو عايز تحجب مواقع معينه بتحجب. تمام. خلاص، فدي انت كده مشيت طريق طويل قوي. طيب دايما نقول عايز تبطل حاجه سلبيه مضايقاك، حط على طول مكانها حاجه ايجابيه. يعني ابتدي شوف انت بتحب ايه هواياتك، ابتدي ارجع لنفسك بقى القديمه اللي كانت لطيفه وعجباك، وابتدي ارجع للحاجات اللي بتحبها. ابتدي العب رياضه، ابتدي اعمل حاجه هوايه انت بتحبها، كنت بتقرا بطلت، ابتدي اي حاجه تدخل مكان الحاجه السلبيه. المشكله في الموضوع ده انه بيجي مع الفراغ. الوقت ده تضيعه بوقت تاني، حاجه تانيه. صح. خلاص. طيب غير كده بقى حاول تقرب من الناس اللي يساعدوك. يعني زي ما بقول ادخل على الموقع بتاع علاج ادمان الاباحيه وتواصل مع الناس وخلي دايما نقول بنخلي حد ان انا لو حاسس خلاص همسك وهتفرج، لا اتصل بحد، اكلم حد، يعني اتعلم امتى الموضوع ده بيحصل، امتى ببقى خلاص مش قادر هموت واعمل كده، وابتدي اشوف حاجه تانية اعملها على طول. اكلم حد، انزل، اي حاجه او اتفرج. بيقدر يخرج لو استمر ان هو يبعد عن هذه المواقع الاباحيه او المشاهده دي، بعد قد ايه بيقدر ان هو يخلص من الموضوع ده وما يتفرجش؟ ما هي دي مش حاجه محدده، دي بتعتمد على الشخص وقد ايه هو قدر يستثمر يعني امكاناته. يعني كل حد فينا عنده امكانيات معينه، لما يعرف نفسه كويس ويستثمر ذاته بشكل كويس يقدر ده يبقى بشكل قليل. اللطيف بقى في الموضوع انه لو حصل لي اي تغيرات كيميائيه من المواد الاباحيه دي، انا لو بطلت بتبتدي التغيرات دي تختفي. فدي حاجه كويسه، ما اقولش انا خلاص انتهيت، لا، في اي وقت بوقف وببتدي استعيد ذاتي بيروح التاثير السلبي اللي حاصل على خلايا المخ. المخ ده حاجه خطيره جدا على فكره، اخطر جهاز في الجسم كله. هو المايسترو. يعني مش فكره اخطر، هو الشريحه اللي قد كده اللي فيه كل هو المايسترو اللي بيدير كل حاجه. كان في دراسه لطيفه اتعملت انه جابوا فار وحطوه في قفص وحطوا له زي ازازتين كده، واحده فيها ميه والثانيه فيها ميه عليها ماده مخدره. خلاص. وطبعا بتنقط بشكل معين، كل ما يعمل حركه معينه تبتدي تنزل له. لقوا ان الفار اللي قاعد لوحده اللي محبوس ده ابتدى ياخد من الميه اللي فيها الماده المخدره. يعني حصل له ادمان، ابتدى خلاص ومش عايز يشرب من الميه الطبيعيه خالص وعمال يشرب من دي لغايه ما دخل بقى خلاص بقى معتمد عليها تماما، وشويه شويه وابتدى ينزوي وينعزل ويقعد في ركن على جنب كده لغايه ما مات. خلاص. طيب عملوا التجربه تاني، بس احنا ليه الفار كان لوحده وليه كان محبوس في قفص؟ فابتدوا يغيروا المعطيات بتاعه التجربه عشان يشوفوا نتائج تانية. فعملوا ايه؟ جابوا معاه كذا فار تاني، يعني بقوا جروب. ده نمره 1. نمره 2 انه خلوا المكان اللي هو فيه الالعاب بقى دي، يعني في لعب وحاجات بحيث انه يبقى متسلي. المفاجاه كانت ايه؟ كانت الفئران كلهم ما حدش شرب من الميه اللي فيها المخدر دي، واذا حد شرب منها كده ما كملش، يعني ما كانش عنده
السلوك الادماني انه يصمم يروح ياخد منها تاني. ده معناه ان انا لما بغير البيئه اللي حواليا وبغير الظروف اللي خلتني اوصل لكده تماما بينعكس السلوك. صحيح. يعني هو مش سلوك اصيل، هو نتيجه للي حاصل، ما بنتولدش كده يعني. بالظبط. عندي فراغ، عندي مشكله اسريه، عندي مشكله جنسيه، ايا كانت المشكله. النقطه دي تخلينا نقول هو ليه الناس برضو بتروح للموضوع ده. بالنسبه للصغيرين والمراهقين عندهم حاجه مهمه قوي اللي هي الاندفاعيه. وعندهم الفضول، عايزين يعرفوا كل حاجه ويكبروا، فده بيبقى جزء. نيجي بقى للناس الادلت او البالغين، في الغالب بيبقى في مشاكل زوجيه، فيبقى انا عندي مشكله زوجيه، عندي مشكله جنسيه، فبعوض ده بشكل تاني حتى لو غلط، فانا بالنسبه لي ده تعويض. نيجي لكبار السن بقى، كتير من كبار السن برضو بيتابعوا المواقع الاباحيه. طب ليه بقى؟ فكره انه انا لسه مرغوب وانا لسه يعني لسه موجود، لسه بمارس الحاجات بتاعت الصغيرين. فده في دي فروقات السن، يعني دي الفروقات السن ليه كل سن بيمارس. بصي يا دكتورة أمنية، أنا مش عارفة أقول إيه. الحقيقة والله أسقط في يدي خلاص مش عارفة أعمل إيه. لكن حلقة يعني الدنيا بتتغير. لما ببص دلوقتي وعرفت ان الدنيا بتتغير ازاي، ان احنا كنا من 20 سنة في التلفزيون ده ما كناش نقدر ان احنا نتكلم في موضوع زي ده. لكن 20 سنة اهو، بعد 20 سنة بنتكلم وبنفتح موضوع زي ده. الدنيا بتتغير والحياة بتمشي بطريقة اوقات ما بتعجبكش خالص، لكن لازم تبقى عندك المرونة الكافية. المرونة، ولازم نبقى يعني أنا تقيلة على قلبي الحلقة النهاردة. هم بيقولوا لي يا جماعة إيه اللي إحنا بنتكلم فيه ده؟ أنا مش عايزة أتكلم في المواضيع دي، إيه ده مش عارفة إيه. لقيت لأ، الموضوع ده لأ، لازم يطرح ولازم أتكلم فيه طبعا، والا انا هفضل الدنيا هتبوظ زياده ومش هيبقى في حد. صحيح، مش هيبقى في حد. دكتوره امنيه بشكرك جدا جدا، ودايما حلقاتك دايما بتبقى قويه، بس حضرتك اللي بتديني الجرأه ان انا اتكلم في الحاجات بصراحه. دكتوره امنيه العزازي، استشاري الامراض العصبيه والنفسيه، بشكرك جدا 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 على وجودك معانا، وميرسي على المعلومات القيمه اللي حضرتك اديتها. لا ميرسي ليكم ان انتوا تسمحوا لنا ان احنا نقول حاجات مهمه زي كده، وانها توصل لاكبر قدر من الناس. ده اللي هيفرق معانا لو احنا فعلا عايزين نغير. صحيح. بشكرك جدا جدا، وايضا بشكر جمهورنا اللي تابع حلقتنا النهارده، حلقه في منتهى الاهميه. اتمنى ان احنا نكون حصل لنا نوع من الوعي لخطوره المسائل ماشيه ازاي في المواضيع دي. فيعني ارجوكم خدوا بالكم، واذا انتم ما قدرتوش تعالجوا الحاجات دي بنفسكم تتجهوا الى الدكتور المسؤول عن حاجه من دي، المختص بالحاجات دي، وما تسيبوش الامور تفلت من ايديكم. بشكركم، الى اللقاء غدا في نفس الميعاد وبرنامج لايف كلينك. بشكركم، باي باي.